شو كمان سعاد عطاس؟ سعاد برقش قريرة، برقش عريرة. برقش عريرة، برافو عليك. شو سبب برقش عريرة بتعرف؟ ارتفاع الحرارة الداخلية. برافو عليك. إذا شو أهم شيء؟ إنه في حرارة، الحرارة بتحمي نفسنا من الفيروس. شايفين كيف؟ مين بيقرا لنا هيك؟ مين؟ احرص لمنزل لتجنب العدوى، اغسل يديك بالماء والصابون لمدة 40 ثانية. استخدم المناديل عند العطس أو السعال. أبعد. شفتوا شو هي؟ هي أهم شيء بالعالم، أهم شيء الواحد يغسل إيديه. إمتى ما كنا برات البيت ورجعنا على البيت أول شغلة بنعملها هي إنه نغسل إيدينا، وما إنه أي شيء بدنا نغسله بطريقة معينة. شفتوا هذا كيف عم يغسل؟ لازم يسيب الصابون، يسيب كل إيديكم. هاي شو؟ كمان هاي نحن بنلبسها إذا كنا رايحين برات البيت، بس مو ضروري يعني دائما نكون لابسينها. إذا مثلا اضطرينا رايحين مثلا على محل فيه زحمة أو بدنا نطلع بالباص أو بالسيرفيس بنحاول إنها تكون معنا أحسن، لأنه هي شو وظيفتها؟ مين بيعرف شو وظيفتها الكمامة؟ القلب أكيد رح يلاقي دواء لهالكورونا.